خوش يعني ابو هوس. ده بس ما شفت ما كلمتكش لما عملت مقلب لرزاق. ايه. مقلب. قلت لي تحدينا، جزعت من جنبه وتحدينا، قال لي تحديك تعمل لي مقلب، اتحديك، جزعت بين انا وانت تحدي، تمام؟ ايوه. من الحساء. ايوه. لما وصلت لجدة. ايه. كيف عملت؟ اتصلت، مانيش داري بالرقم الثابت حقه. ايوه. اتصلت على خالد الطباخ، خالد قلت له ضروري جيب لي رقم التلفون الثابت حق المطعم، لا تكلمش رزاز ان انا شلوته منك، شعمل له مقلب، تمام؟ ايوه. واشل الرقم الثابت يا صاحبي، ها شلت الرقم الثابت واتصلت، اقلد له هندي، ها، الو، السلام عليكم، صديق، هذا مطعم يمني، ها صديق، هذا مطعم فول يمني طائف. قال لي ايه، هذا مطعم يمني، ايش تبغى؟ قلت له ايش موجود صديق؟ قال لي موجود شكشوكه، موجود كبده، جلس يحسب لي، تمام؟ انا قلت له ها صديق، خلاص ابغى شكشوكه اداني وفول اداني، وشنو هذا صديق؟ سوا سوا موز، سوا سوا قشطه، شنو؟ سوا سوا خبز. قال لي ها معصوب، معصوب، هو فرح يشتي يبيع. معصوب اريكة، يحسب لي. قلت له خلاص صديق، سوي اثنين هذا اريكة، اثنين هذا معصوب سوا سوا موز، سوي اثنين شكشوكه اداني، اثنين فول اداني. صديق، هذا روتي موجود؟ شنو موجود؟ خبز، خبز شنو موجود؟ قال لي هذا موجود خبز ملوح يمني، على انه مش داري. قلت له خلاص دق 10، ها صديق، خلاص 10 خبز. قال لي طيب متى بتجي؟ قلت له صديق 5 دقيقة أنا يجي، ها؟ أنا يجي. أنت ما في معلوم من أنا، هذا صديق سوا سوا هذا دهان، دهان هذا سوا سوا صورة. بعدين جلست طرحت عارو كده 10 دقائق، أنا مش داري برقمي، طرحت عارو 10 دقائق، تمام. بعدين لا بعد 10 دقائق اتصلت به، ها صديق وين انت ما يجي؟ على انه شيء فجعنا. ها صديق وين انت ما يجي؟ قلت له ايش تبغى انكح عارك؟ من يشتي؟ مصيبة، من يشتي الطلاق؟ يعني.